رجعنا مع بعضنا في الكوجينه، كوجينة ميركادو المرة هذيا شيف ميركادو TV. اليوم عندنا ماكينة هايلة centrifugeuse نتاع برانسيس. ايمن ماك ديما تقول لي اعمل لي jus وقشر لي الغلة ونحب ناكل حاجة هكا healthy. الماكينة هذيا هايلة، الماكينة هذيا كما قاعدين تشاهدوا توا قدامنا، ثم الغلة ثم الخضرة وثم زاد شيف دالي، وما ادراك ما شيف دالي. يا خويا مرحبا بك يا دالي. عيش خويا دالي، مادام مع برانسيس كل شيء ساهل خويا. كوكتيل green. كوكتيل green، donc green forcément كله في الاخضر. هاي alors كوكتيل green يا شيف دالي. alors قبل كل شيء، قبل ما نحكيو على الكوكتيل، نحب نفسر لكم l'avantage نتاع الماكينة هذيا اللي ريتوها كل ساعة ساعة تشد كعبه تفاح تبدا تقشر فيها وتنحي et cetera. نحيو كان ال tige، donc هذايا الكعبة التفاح نحينا ال tige، OK، خلينا نقلقوا رواحنا برشا، بالطبيعة نظيفة التفاحة غسلناها قبل. donc تراك hop là، لحظة عاد انا باش نعمل كوكتيل يا دالي، ركز معايا شوف كيفاش. اش قولك مايسر؟ اش قولك يا مايسر؟ surtout ما تعملش برشا حس ايمن. donc voilà مايسر، حبينا نقولوا ال récipient هذايا كبير presque 2 لتر اللي هو يهزلنا ال déchets نتاع ال fruits الكل. donc نحطوا كعبه تفاح تبارك الله كيما نشوف الفم، حطينا كعبه كاملة معناها، نحطوا كعبه كاملة ما يجينا كاين اللي حاشنا به. donc كان فهمت انا، الكعبة التفاح تحطوها كيما هي، القشرة تمشي في شيره وال jus يمشي في شيره والقلوب نتاع التفاح يمشيوا مع القشرة et cetera، وهكايا ناخذوا كان احنا ال jus 100% ونحافظوا على ال valeur nutritive. eh ben voilà، donc قلت لي انت تحب jus green، كملوا في الاخضر خويا. لا خلينا نمشيو للفقوس قبل. انا حبيت نوريهم ان نحبوا نعملوا اليوم ال mélange بين ال fruits وال légumes، خاطر نعرف اللي تبارك الله عندكم زوز صغيرات ان شاء الله ربي يفضلهم. ربي يفضل الناس الكل. نعرفوا اللي صغيرات اللي صعيب برشا باش ندخلوا لهم حاجة اللي هي فيها légumes مع ال fruits، surtout que توا كي يكبروا شوية واليوم ما عادش يحبوا ياكلوا الكومبوت ولا ما عادش يحبوا ياكلوا surtout البرودو، donc تنجموا تتحايلوا عليهم شوية وتعملوا لهم jus à la fois. donc شيف خلينا نشوفوا كيفاش باش نحطوا à la fois الغلة والخضره فرد وقت ونجموا نعملوا بهم un cocktail healthy. voilà ايمن حط لنا كعبه تفاح. انا حطني commis chef، قول لي شنو تستحق. معانا انت. donc ايمن حط لنا كعبه التفاح كيما قلت لك ميسة. donc شفت اللي الفم تبارك الله كبير بالكدا بالكدا. اول حاجة نعملوها اللي هي voilà au direct. donc كيما تشوف ميسة، donc القشرة وال déchets كله باش يجي في récipient هذا. donc حتى كعبه الفاقوس ما نستحقوش ان نقشروها، يعني نحطوها direct كيما هي. نزيدو كعبه اخرى. bien sûr الكوكتيل green اللي هو فيه تفاح وفقوس، باش نزيدو 3 كعبات كيوي. و surtout chef انا نشوف اللي ما عندناش التبلبيز شوية وك ال jus اللي يتنطر partout في الكوجينه، بالحق ال récipient نتاعنا فيه خطا، donc كل شيء يقعد نظيف. voilà باش نزيدو فيه 3 كعبات كيوي. voilà كيف كيف، او باش نزيدو زاده شنو باش تزيد لنا؟ شطر كعبه نتاع قارص. هاي voilà. donc القارص نحطوه زاده كيف كيف بالقشره نتاعو. voilà كيما هو، القشرة نتاعو كيما هو. بالقلوب شايف؟ القلوب تنحيهم. مش يهمك في القلوب يا ايمن، ما يتعدى لك حتى شيء، يتهنى كيما هو، زيتو كيما هو. كل شيء كيما هو. حتى النعناع كيما هو. كيما هو. باهي. وال jus نتاعنا يعمل 66 كيف. شفت ميسة؟ لا حس ولا حتى شيء، donc حتى في الليل ايمن نجم يعمل لنا jus هايل. كيما قلت انت شيف دالي، الحس vraiment ما ثماش بكل حس par rapport الماكينات الاخرين، ال qualité نتاعها يعني كيما design مزيان en inox en noir، بالحق ياسر مزيان. ثم récipient هذا انه كيما قاعد تشوفوني كي حط اي واحد يعني توا بقدرة ربي كي يشريو الماكينة هذايا، يعني كيما قال دالي ولا مايسا selon ال démonstration اللي قاعدين نشوفوها، هذايا الكوكتيل green. donc ماذا بيا نعمل كوكتيل red. ال red حبيت نقول لك يا مايسا اللي راهي ال machine هذه زاد كيف كيف راهي سهلة في الغسلين. donc chef ورينا كيفاش نجموا نغسلوا الماكينة نتاعنا facilement. مش معناها عملنا الكوكتيل green ايمن ساي حوسه نتاع معون الكل، لا بالعكس حبيت نوريك اللي الماكينة هذيا راهي سهلة سهلة بالكدا. فاول حاجة في التفريكه نتاعها، donc شنو نعمل؟ اول حاجة باش نحطوا هذه في اللافابو فيسع فيسع باش تغسل، وهذه زادة كيف كيف. voilà. وحبيت نويسه نوريك ال récipient هذا اللي هو ال déchets. نتاع ال fruits نتاعنا اللي ما حشناش به الكل، والقلوب الكل باش نلقاهم لهنا في ال récipient هذا. وماهوش برشا شايف، ماهوش برشا. les déchets كلهم اللي من بعد بالطبيعة ما حطينا les fruits les légumes موجودين هون. وكيف كيف زاد ال tamis اللي تصفينا اللي تخرجنا كان اللي حشنا به الممو خرجنا الممو يا شيف. كيف كيف سهلة برشا في الغسلان. donc هذوما يتغسلوا facilement، ساهلين على الاخر. عندنا exactement 4 pièces، 4 قطايع نغسلوهم facilement. 40 secondes دالي. صحيح وفيه كل شيء. chrono نتاع دقيقة شيف باش تغسل. voilà احنا في 10 secondes غسلنا حاجتين. يا شيف. voilà يلا ميسا، يلا عاونوا ميسا، يلا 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 عاد جوكم هذا شوية كوجينه وكل شيء وانا قاعد نتفرج راه ميسا ودالي واللي يقول لك. يا شيف. voilà donc ما قعدنا حتى شيء ميسا. مازال لكم encore 10 secondes. 9 8 لا ما تخلصش. 7 سي كملنا. voilà donc هذا ال récipient اللي كيما قلنا ميسا اللي يقعد لنا فيه ال déchets الكل باش نعاودوا كيف كيف نركبوه. نعاودوا زاده نركبوها facilement. donc كيما فركنا الماكينة نتاعنا نعاودوا نركبوها facilement، وهكاك باش نتعداو شيف باش نعملوا شنو توا جول باش تحضره لنا؟ détox اللي هو mélange بين ال betterave ال grenade وقت الرمان توا. الرمان هو شاف الرمان. voilà وقت الرمان توا، وكيف كيف المدنينه باش نزيدوا معاه شوية نعناع، كان تحبي ايمن نزيدوا شوية carotte معاه. اول حاجة باش نبداو بها 3 كعيبات betterave كيما فيهم، وراهو يلزمكم تشوفوا المنافع نتاع ال betterave، راهو حاجة تدوخ. باهي اول حاجة باش نرحيو ال betterave كيما قاعدين تشوفوا. واو محلاها ال couleur بركة حاجة هي. ولا ما يصدقكم. بعد ما كملنا ال betterave donc باش نحطوا الرمان، نعرفوا اللي توا ال saison نتاع ال grenade، donc باش نحطوا شبعه رمان، برشا برشا رمان. oui برجولين نحبوا الرمان. صحيح، mais المرة هذه يا ايمن علاش ما نحطوش الرمان بالقشور نتاعو، خاطر القشرة نتاع الرمان مرة. وشايف كيف ثم زاد deux niveaux تقريبا، ثم ال 1 و 2 donc نجم تقوي 1 و 2 par rapport à la vitesse عندنا deux niveaux. هذا عندنا deux niveaux. voilà donc من بعد الرومان باش نحطوا كعبات المدنينه. voilà القلوب يتنحاو شايف؟ يتنحى كل شيء. هي la princesse. donc يهبط لنا كان ال jus الممو اللي حشنا به. و bien sûr ما نجموا نعملوا détox الا ما نعملوا فيه كعيبه سفناريا ولا كعبتين سفناريا كيما هما، juste قشرناهم هكا هاو، ونزيدوا معاهم كعيبه برتقال. donc باش نعملوا توا السفناريا. généralement ايمن احنا نعصروا les produits اللي فيهم برشا jus كيما نقول انا، كيما البرتقين ولا كيما المدالينا voilà ولا كيما الرمان اللي فيه بزايد ماء، alors que مع l'extracteur de jus نتاع برانسيس نجموا زاده نعصروا الخضرة والا التفاح ولا الانزاس اللي ما فيهمش برشا des jus. شوف محلاه ال mélange بين ال fruits وال légumes، لازمنا نخموا فيها surtout للصغار شايف، وحتى للكبار زاده، ونسنسوهم بالخضره ملي هما صغار. لا وتسهل لك حياتك الماكينة هذايا، خاطر برانسيس شوف ما غير تقعد تخدم برشا في مخك، حكاية سهلة juste تنظف شوية لازم ينظف hop وترمي directement في الماكينة hop. اسمع وقتك كل شيء شو محليها كل كيس ما ضخمة، حتى عندك des invités chef ولا حاجة بربي شو ما بنوا الكيس، حويجه خضراء حويجه حمراء اللي راه هكا يقول jus de fraise وهو voilà. لازمك تشوف البنه، معناها مش معناها jus نتاع betterave ولا حاجة يبدا ماست شوية، mais لا راهو ال mélange بين ال fruits وال légumes راهو حاجة هايلة هايلة بالكدا بالكدا. donc اليوم باش تشري 6 ماكينات، هاو نتاع ال betterave، هاو نتاع القارص، هاو نتاع المدرين، هاو نتاع البنان، هاو واحدة برك، واحدة برك، je sais pas combien, je vais dire 5 6 7 8 10 en un. C'est un produit extraordinaire bien sûr، تلقاوه ديما معنا نحن في برنامجكم ال télé achat اللي هو نعاود نذكركم تابعونا ديما كل نهار على قناة الحوار التونسي. c'est le programme incontournable نتاع les familles التوانسة الكل، avec un simple clic تنجموا تلقاو اللي تحبوا عليه. يلا شيف كمل لنا خويا. هايلة زينة دالي برجولة، تسويق عليك يا دالي عزيزه. donc chef merci beaucoup، بالحق ظهر فيهم بنين هذاك وحايد ليا وحايد لايمن هكا ولا كان تحب نزيدوا راهو ايمن انا برشا جو نزيدوا. شوف jamais 203 allez اخر اعطينا اخر التكنولوجيا مع برانسيس، شنو نجموا نعملوا؟ اعطينا حاجات صعاب دالي. اي ما نغسلوها قبل. اي bien sûr نعاودوا نفس الحكاية. يلا دالي عندك دقيقة خويا، يلا top، يلا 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 top. بعد لي هاك حطمت الرقم خويا، يلا 40 secondes بابا يلا. ستين ça y est station. امورنا واضحة. يا chef. Voilà donc نعاودوا نركبوها الماكينة نتاعنا. Cocktail vitamine C baby. Voilà. Vitamine C donc باش نستعملوا المدلينه. المدلينه و l'orange. توا قيت البرتقال. اي. حبيت نوريك ميسا اللي زاد في ال machine نتاعنا هذايا، نردوا بالنا يلزمنا ال machine نتاعنا تتسكر بالكدا باش هكاكا pour la sécurité donc. Voilà. باهي. Donc نتعداو للتك تك نتاعنا. يا شيخ. نتعداو للكوكتيل، قلنا ايمن خال baby وانا قلت vitamine C، donc نسميوه baby vitamine C. Vitamine C يلا شيف. اول حاجة باش نبداو نحطوا كعيبه l'orange كيما تشوفوا توا قشرناها، كيما تشوفوا هي. باهي. شيف ما نجموش نحطوهم كل مع بعضهم؟ Bien sûr نجم نحطوهم. هاي كعبة سفناريا وراها. Voilà. باهي، شنو باش نزيدو؟ كعبة مدنينة. اللي يارضك حط يعني. Rapide ريت قداش c'est très rapide. نحط شوية gingembre زاد مش مشكل، حتى للصغار باهي برشا. سكنجبير donc باش نزيدو سكنجبير. كعبة tomates cerises. اي. ومعاهم شوية نعناع. شوية نعناع كالعادة. ديما النعناع. هو النعناع، يبنن برشا النعناع، فرش كعبة طماطم. شوف البنة يا أيمن. Donc chef كيما قاعدين نلاحظوا en fait كي قلت لك قبيلة نجموا نحطوا زوز ولا ثلاثة غله ولا خضرة مع بعض، وانه هو l'entrée نتاعها هذيك نتاع ال couvercle الكبير ينجم يدخل يعني نعرفش زوز ثلاثة انواع نتاع غله. ينجم bien sûr. ولا خضرة. ينجم. كيما رينا زاد قبيلة entre autres اللي رينا زاد كيفاش ال montage وال démontage نتاعها facilement il se fait allez 60 secondes chrono يعني لف لف. باش نقول لك الكلهم بالحق ريحه بنينه على الاخر و surtout très rapide خاطر الشيف فيها deux vitesses، donc عندنا ال vitesse numéro 1 وعندنا ال vitesse numéro 2، donc très rapide et surtout ما فيهاش برشا حس، donc ما تعملش برشا حس، نجموا نستعملوها كي بداو الصغار راقدين، نجموا نستعملوها في الدار، نجموا نستعملوها في الليل. اسمها على جسمها princesse. Princesse. C'est une princesse. C'est une princesse على خاطر فيها كل شيء مزيانه. شاف يعطيك الصحة. نحصلوا على les jus هذوما و surtout أقل سوم زادة. هكا ولا يا أيمن؟ أقل سوم certainement puisque انتم قاعدين تتابعوا فينا في l'émission اللي تجيب لكم أحسن les deals على قناة الحوار التونسي اللي هي ميركادو تي في، bien sûr avec un simple clic على ميركادو.tn والا عبر التليفون، numéro التليفون تاعنا اللي هو 31 333 666. Et surtout ايمن لازمهم كان vraiment يحبوا يلقاو les produits نتاعنا، ما عليهم كان يدخلوا على ال site ميركادو.tn ويدخلوا لل rubrique ميركادو تي في، هكاك يلقاو les produits اللي نقدموهم في l'émission نتاعنا كل يوم. La centrifugeuse de la marque Princesse تلقاوها لبرا ب 249 دينار، اما تنجموا تشريوها معنا ب 199,000 prix ميركادو تي في، وعندكم معاها 6 كيسان cadeau. هيا خويا مالا ناخذ كل حاجة كاس كاس تشي انا ال rose. Et on vous remercie. نحب نذكركم انه هذايا l'astuce هذايا وال princesse هذايا وال deal هذايا وال offre هذايا ما تنجم تلقاها كان في ميركادو تي في على www.mercado.tn. À tout de suite.